عليكم، اخباركم يا جماعه؟ ان شاء الله بخير. النهارده هنعمل مع بعض طريقه عمل الطحينه. وحضراتكم عارفين طبعا ان الطحينه احنا بنجيبها من بره بسعر غالي، ومبيكونش معروف مصدرها بالظبط او مكوناتها ايه بالظبط. يعني في ناس مثلا بتضيف عليها دقيق كتير، بتضيف عليها تخلطها السمسم مع السوداني. انما الطحينه الاصليه يعني هنعملها بالسمسم بس زي ما حضراتكم كده شايفين، وبدون اي مكونات تانية. يعني دي الطحينة الاصلية. احنا معانا هنا كوبايتين سمسم مع نص كوباية زيت، وهنجيب الطاسة بتاعتنا على طول وهنفضي فيها السمسم مع بعض. وبعد كده هنيجي مع بعض على النار، وبعد كده هنقلب مع بعض. هي الفكرة بس يا جماعة ان هو السمسم ياخد لون ذهبي يعني، فهنقلب كده مع بعض يا جماعة من كل اتجاه، ما نسيبوش خالص، نفضل نقلب. طبعا يا جماعة زي ما حضراتكم كده شايفين، اللون بدأ يتغير كده بسيط، يبقى ذهبي كده بسيط كده بالظبط. ايه كده السمسم يعتبر تمام. هنرفع بقى السمسم من على النار كده مع بعض على طول، ونحطه يبرد هنا. طيب يا جماعة بعد ما السمسم معانا دلوقتي برد، هنجيب بقى أول حاجة كبة الخلاط. بعد ما عبينا السمسم هنضربهم مع بعض في الخلاط. هنفضيها يا جماعة في طبق. كده يا جماعة فضينا الدور التاني مع بعض. ودلوقتي زي ما حضراتكم شايفين السمسم بعد ما اتضرب في الكبه بقى ناعم جدا. هنجيب معانا هنا شفشق الخلاط، وهنفضي فيه نص كوبايه الزيت عشان الطحينه تطلع معاك بيضه ولونها كويس جدا، وما تبقاش غامقه ولا اي شيء زي ما بتشتريها من بره بالظبط. هنضرب الزيت لوحده. الحركه دي مهمه جدا يا جماعه، عشان زي ما قلت لحضراتكم الطحينه تطلع بيضه. بعد ما ضربنا الزيت يا جماعه لوحده، يا دوبك خد لون زي ما حضراتكم كده شايفين بالظبط، خد لون بس فقط. هننزل عليه على طول بالسمسم المطحون. تمام يا جماعه، كده نزلنا عليه بالسمسم على طول. هنيجي تاني على الخلاط وهنضربه. طبعا يا جماعه بنضرب فيه حوالي مرتين ثلاثه لغايه لما تنعم جدا، يعني تبقى طحينه سايله، بحيث تبقى الطحينه كلها مخلوطه كويس جدا مع بعضها. طبعا يا جماعه كده الطحينه بقت مضروبه معانا كويس جدا، مش محتاجه اكتر من كده. زي ما حضراتكم شايفين طحينه ناعمه جدا وبيضه، ويعني مش قادر اقول لكم يعني افضل من شغل المصانع، يعني افضل من بره بكتير وانضف ومعموله بايديك، مفيش احسن من كده. هننزلها مع بعض هنا في الطبق يا جماعه.
زي ما حضراتكم شايفين كده يا جماعة، الطحينة معانا سايلة وتقيلة، ولما تقعد اكتر وتبرد اكتر لو حطيتها في التلاجة هتتقل اكتر من كده بكتير. فانت لو عايز تزود الكمية كمان او عايزها اخف من كده بتزود الزيت. يعني تقدر تحط على الكوبايتين سمسم كوباية زيت. اتمنى ان شاء الله يكون وصفة الطحينة عجبتكم النهاردة، واستنوني يا جماعة ان شاء الله هنعمل مع بعض سلطة الطحينة، وهنعملها بطريقة الافضل المطاعم وهتعجبكم جدا، يعني بطريقة المطاعم ان شاء الله. واشوفكم على خير ان شاء الله، مع السلامة.